بسم الله والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوة المشاهدين، نحييكم بتحية الإسلام مع بداية جولتنا في الجزء الثاني في هذه الرحلة الجميلة التي على مشارف قرية الغرة كما وعدناكم في الحلقة السابقة. أنا ذا أشد الرحال على الجبال لأتجه إلى الداية الصغيرة ثم الداية الكبيرة. قد يكون بعض لا يعرف مسمى الداية الصغيرة، ولكن هناك دايتين: الداية المعروفة كما تشاهدون، ثم الداية الصغيرة التي سأذهب إليها الآن الأماكن الجميلة. تابعونا سويا، هذه اللقطات تأتيكم للقرية جميلة جدا مع هذه الخضرة ومع هذه المناظر الجذابة. أجواء كانت رائعة حقا، لقطات من كل مكان. ما تركت في رحلتي أي مكان إلا أخذت له بعض اللقطات لتشاهدونها بأجمل صورها. هكذا كما تشاهدون اللقطة تأتيكم تباعا، لقطات لمعها أمامي، ثم اتجه بعد ذلك إلى القرية لأخذ لقطة أخرى. هكذا تشاهدون هذه الجمال، هذه الطبيعة الخلابة. هكذا هذه الزهور الجميلة أحاول أن أقربها لتظهر بمظهر جميل جدا. وأنا ذا بين الدايتين على يميني وعلى يساري، ولقطة لما يسمى بعمير النبش. كما تشاهدون هذه اللقطة الرائعة، كذلك هذه الأخرى. في أثناء تصوير لقطات الفيديو فجأة وإذا بجماعة من القرود تتجه إلى القرية، فتفاجأت بوجودي وأنا منتظر على السفر. فكانت هذه النتيجة، وجهت الكاميرا باتجاه الجماعة طبعا، وتوالت بالصراخ والإنذارات من قرد لقرد. فوجهت كاميراتي باتجاههم، وها هي الآن كما بدأت تسمعون في هذه اللحظات صوتها وصراخها. انتبهوا معي الجماعة أسفل الصورة يظهر أمامكم الآن. هذا زاهدة وهاربة، وأصواتها تعلو وراء بعض. أترككم مع هذه اللقطات الجميلة وهذه الصورة الرائعة، والطبيعة تحكي عن نفسها طبعا، حتى أجد لكم المكان الذي يستوجب التعليق عليه، ثم أبدأ معكم مرة أخرى. هذه استراحة محارب ندخل هنا في هذا المكان الجميل. الحمد لله رب العالمين.
متابعينا الكرام، بعد هذه الراحة القليلة وهذا التجول من مكان إلى مكان أخذ صور للقرية ونقود في هذا المكان الجميل، سأعتقد الأماكن التي تستدعي التصوير ثم إن شاء الله تشاهدون سبب بعض مجمع نتجه إلى أماكن الناس عسى الله من حقوق المخايل يسقيها، سقى الله ديارنا تجيها ضحى وعسل، ونحبها من حب ناس الربات فيها، فالله سكن قلبي وسط العروق يسير، وما دمت عايش واقدر اسير باقيها، سقى الله زمان فات يذكر علي بخير، حياة مضت والله ماني بناسيها، سقى الله ديار كنت تجيها ضحى وعسل، وانا احبها من حب ناس الربات فيها، ما كنت اعرف الاحزان والهم والتفكير، حياة على كف المقادير مشيها، حياة نهجها غير وقلوبها لها غير، قلوب ما فيها حاجة عنك تخفيها. دقائق ونتجه بكم إلى المكان المطلوب اللي هو أصبع الجولة. أنا ذا شاد الرحال إلى هذا المكان. طبعا المكان الوصول إليه مغطى بالأشجار، ولكن أحاول أن أشق لي طريق يمكنني بالوصول إليه. هذا هي كما تشاهدون الآن المكان يصعب الوصول إليه من أثر الأشجار التي في الطريق، ولكني سأتجه إن شاء الله إليه لأنه هو الهدف المنشود في هذه الرحلة الجزء الثاني. من الآن من وسط هذه الشجر سأخترق المكان والذهاب إليه مباشرة. كما تشاهدون المكان مغطى محا. أنا الآن خرجت من آخر الأشجار لأتجه إلى هذا المكان. هناك كما تشاهدون أصبع الجهلة، ما يسمى بأصبع فردة، ووصلنا إليه بفضل الله وحمده. سألقي لكم بعض الكلمات وبعض اللقطات على هذا المكان إن شاء الله تعالى، سأتحدث عليها بإسهاب بإذن الله. أصبع ذريان وأصبع الجهلة أسماء تطلق على هذا الصخر الأسطوري، أسماء تناقلتها الأجيال عبر التاريخ، ولا أحد يعلم صحة هذه الأخبار وهذه الروايات، ولكن كما وصلتنا هذه الروايات يجب علينا التسليم بما إلى ذلك ونقل هذا التاريخ عن الأجداد كما وجدنا. هذا هو التاريخ أصلا. نرجع لأصبع فردان. هذا هو شخصية خرافية أسطورية يقال أنه من رجال المصاعب. طبعا المصاعب هي اسم شامل لقرى الغرة والجدر والوسيط، والمصاعب يطلق على هذه جميعا. فردان هذا يقال أن أمه حينما حملته به لاحظت عليه حركات غريبة، فعندما ولدت به اكتشفت منه أشياء غريبة وقوة شديدة لم تكن في الأطفال الآخرين. وبعد ذلك كان له صولات وجولات على غير العادة.
المهم حتى لا يطول بنا الأمر أن صاحبنا الرزان هذا حصل له نوع من التحدي عند هذا الصخر كما يقال، وتحدى أن هذا الصخر عنده أسهل من العجين، فأخذ بيده ولحس هذا الصخر وكأنه مرر إصبعه على أو عصير، وهكذا كان الأثر الكبير على هذا الصخر كما تشاهدون. ترك أثرا عظيما على هذا الصخر. أيضا له قصة هنا في هذا المكان في الداي، يقال أنه غرر به من امرأة أوصاها رجال قد تعرض لهم فردان مسبقا، وأعطوها بعض المال حتى تستدرج فردان وتربط شعره في أقوى أشجار العود في وسط الداي، ففعلت، صرحت شعره وربطته في إحدى الشجر، فلما أقدموا عليه القوم قام واقتلع الشجرة التي سرحت بها شعره وأخذ يضربهم بها واحد تلو آخر، هكذا تقول الرواية. ولكن الشيء الذي يجب علينا تصديقه أن هناك شخص يقال له فردان كان قويا جدا ليس هناك أحد يفوقه في ذلك العصر، فعلينا التسليم بهذا ونتونس بقصصه الخيالية. لكن من المؤسف حقا ما حصل من اعتداء على هذا الأماكن الأثرية من البعض الذي يستخدم هذه الآثار في البناء. فكان يوجد في هذا المكان صخر يقال له المسن، كان يستخدم في سن السكاكين والعطر بشكل عجيب. وأنا من الناس الذي أذكر سابقا وكان كبير ليس بالسهل. يقال أن استخدمه أحد رجال المصاعدة في بناء جدار بيت، حمله على ظهر جمل فاستخدمه في بناء البيت ولم يترك إلا آثار هذا الصخر في هذه الأماكن على ما أما ما تستمعون إليه من صوت هذا العصفور الجميل فهو الحقيقة كان مصاحبني في جميع خطواتي عند هذا الحجر، ولا أدري هل هو مهتم بالدراسة أم ماذا بدا له في هذا الوقت، ولكني لم أكتشف سر هذا العصفور إلا بعد ما أنهيت جولتي حول هذا الحجر. ستشاهدون لماذا هذا الصوت مستمر معي طالما كنت متواجدا هنا. ستلاحظون في الصورة القادمة بعد ما أنتهي من تسجيل الحي لماذا هذا الصوت العجيب والمتواصل من هذا العصفور اللطيف. كنت أعرف الأحزان والهم والتفكير، حياة على كف المقادير مشيها، حياة نهجها غير وقلوبها لها. ومما يؤسف له أيضا عندما نشاهد مثل هذه الذكريات اللي يسجلونها بعض الشباب على هذه الصخور الأثرية، مما صراحة في جمال هذه الآثار وهذه الأماكن. كانت الصخور متواجدة بكثرة في كل مكان تسجل عليها الذكريات ولا تسجل على هذا المكان الرائع. أرجو الانتباه لهذا مستقبلا، نسأل الله لنا ولكم التوفيق. على النهج الأول ما تغير مبادئها، حياة عليها واجد حالي وجود السير على كل. هذا هو سر الصوت السابق. لم أعلم أن له في هذه المكان شجون، ولكن اكتشفت بعد ما ذهبت للتصوير في مكان آخر إذا بجانبه في هذه الشجرة العراب والشهد العصفور، فتركته وشان
نترككم مع تقريب هذه الصفحات لهذه الصخرة الأثرية بعدسة التصوير حتى تشاهدونه من كل الاتجاهات. طبعا حتكون عدسة التصوير أقوى في المنظر في البكسل لنقل الصورة جميلة جدا. كما تلاحظون أن هناك محاولة من البعض لتكسير هذا الحجر أو رسم الذكريات عليه. هذا من المؤسف حقا أن تكون الآثار التي تهم كثيرا من الناس، يجب علينا المحافظة عليها لنحصل على مثل هذه الذكريات من يتجول الإنسان لها. حاولت أن أخلي في كاميرتي هذا ذكرى الأولين لتوصل إلى حياكم إلى عينكم تنظرون إليها، وكأن كل شخص زار هذا المكان تفرج فيه بنفسه. سكن قلبي وسط العروق يسير، وما دمت عايش واقدر اسير باقيها. بعد ذلك سأنتقل بكم بعد الخطوات إلى ما كان في أعلى الدائرة. مكان انظروا هذا الصخر أيضا يشبه الإنسان الذي كان موجود بهذا المكان. سأنتقل بكم إلى هذا المكان الذي يسمى مغرب حداد، وكانوا يجتمعون فيه أهالي بني عتبة جميعا، اللي هم الحناديد والمصاعدة والجدر والوسيط والغرة والحلا، فيجتمعون كلهم في هذا المكان، يجمعون لهم بقرة أو ثور يلفون بها على حدود قبيلة بني عتبة، ثم يذهبون بها من وادي المرار إلى الخليج إلى جدر إلى حناديد على حدود الديرة طبعا، ثم يجون بها من المصاعدة، ثم يلتقون جميعا بهذه الذبيحة في أعلى الداية في هذا المكان بالتحديد، في هذا المكان البارد. بعدين أيضا كانوا موضوع فيه مشهد بما يصلون فيه صلاة الاستسقاء، وهذه الآثار وهذه الصخور المتواجدة الآن هنا هذا من آثار المشهد اللي يصلون فيه، والمكان بارح وكبير. كانوا يجتمعون فيه كل القبيلة ويعملون على ذبح الذبيحة والتسقي بما يسمى التسقي، يعني ما يلفون بها على حدود بني عتبة كاملة، يجتمعون ويذبحونها في هذا المكان، ثم يقومون لأداء الصلاة في مكان الآن ستشاهدون مكان القبلة متواجد إلى الآن في هذا المكان، ملاحظ جدا، وصورت له عدة صور ستشاهدونها بعد ما ننتهي من هذه الجولة. حقيقة يعني حاجات غريبة وأشياء جميلة جدا، فكانت عبادتهم لله سبحانه وتعالى، لله وحده. والقبلة المكان اللي يصلون فيه والمحراب اللي يصلون فيه المشهد باتجاه القبلة. سقى الله ديار كنت تجيها ضحى وعصير، وانا احبها من حب ناس ربت فيها. لنا انهم عندما كانوا يذبحون الذبيحة في هذا المكان ما ينتهون من ذبح الذبيحة الا والامطار الغزيرة في اماكنهم ما يتمكنون من تقسيم اللحم. فسبحان الله الذي علم بنياتهم وتوحيدهم لله سبحانه وتعالى ودعائهم ولفتهم جماعة في هذا المكان والتعاون فيما بينهم فيعطيهم الله على قدر نياتهم. فانظروا هذا المكان مكان بارح، ليس فيها الشعر، ليس فيه أي عائق من العوائق، وهذا كما تشاهدون هناك هذا هو جدار المشهد.
الجدار اللي وضعوه ومكان الشجر هذا المتواجد أمامكم الآن، هذا كان المشهد اللي كانوا يصلون فيه الصلاة. أما المكان اللي الآن إحنا فيه فهذا كان اللي يذبحون فيه الذبيحة ويقسمونها فتهطل الأمطار بوقتها. سأتجه بكم الآن إلى مكان المشهد، وتلاحظون الآن المحراب الذي كان يقف فيه الإمام. طبعا كان مرتفع، لكن عوامل الطبيعة والاعتداءات اللي حصلت وسحب الأحجار اللي كانت فيه واستخدموها في بناء بيوتهم للأسف أن المكان والمشهد لم يكن بالتفصيل على ما كان عليه في الزمان السابق. هذا هو المحراب، مكان القبلة اللي كان يقف فيه الإمام يصلي بهم جميعا. واضعين هذه الصخرة وهذه الصلاة الكبيرة في أسفل المحراب، وكما هي متواجدة من هذاك العصر. سبحان الله، كان ثبتها الله لأنهم كانوا يقيمون الصلاة في هذا المكان ويدعون الله سبحانه وتعالى أن ينزل عليهم الغيث، فحفظها الله إلى الآن، لم يتطرق لها أحد بتعديلها. أما بقية المشهد فقامت بعض الأشجار من هذاك الوقت إلى لم أحد يرتاد هذا المكان، فقامت هذه الشجيرات أو هذه الشجر في اليمين واليسار. أمامنا الآن على طول ما عند الشجرة الكبيرة هذاك شجرة الطلح هي اتجاه القبلة. طبعا هذا المكان في أعلى الداية تماما خلفي الآن وأنا أتكلم الآن والصورة أمامي، المكان اللي طاحت منه الداية ونزلت على الأصادير. كلكم تلاحظون هذه وهذا المحراب الجميل الذي وقف فيه جمع غفير من الناس في الأوقات السابقة، رحمهم الله جميعا. حياة عليها واجد حالي
كما تشاهدون الآن هذه اللقطات الثابتة لهذا المكان، لا تكون أوضح من تصوير الفيديو. حقيقة من المناظر في هذا المكان تخلق العبرة للإنسان عندما يشاهدها ويعلم أن هناك بشر أجيال ذهبوا بعدما وقفوا في هذه الأماكن كانوا يدعون الله أن ينزل عليهم الغيث وأن يرحمهم، فلم يبق إلا ذكرى. انظروا ما أجمل. حقيقة أن الصور تتكلم عن نفسها، عن هذا المكان الجميل، عن هذه الذكريات وآبائنا وأجدادنا لما كانوا يقفون في هذه الأماكن يتوجهون إلى الله سبحانه وتعالى بالدعاء. نسأل الله أن يغفر لهم ويرحمهم ويتجاوز عنهم. لقطة تلو الأخرى كأني بالمكان يسأل أين هم الأولون، أين ذهبوا، وهل سيبقى المتأخرون. أخذت لقطات من جميع الجوانب. هذه الأحجار وهذه كانت مبنية في الجدار، لكن الغريب أن المحراب محتفظ بأماكنه وبأحجاره. حتى القرود عندما تعبث في كل الأماكن إلا أن أحجار المحراب لم تذهب إليه. والآن نبدأ نصور لكم اللقطات الجميلة صدر وماحي عقبة الملك خالد وعقبة مسحق. هذه الجميع تشاهدون أمامكم مناظر خلابة بعد الأمطار اكتست الجبال بالخضرة والجمال، قلما نشاهدها في مثل هذه الجمال العظيم. أترككم مع اللقطات تتحدث عن نفسها. طبعا الآن حابدأ أصور لكم تصوير فيديو. وبعد قليل ستتفاجئون بما تسمعونه من بعض الأصوات التي اكتشفتها في هذه الأماكن. الكل يعرفها، ولكن حاولت تقريب ميكروفون الكاميرا وبطريقة عجيبة بأن نستمع لهذه الأصوات جميعا، تعرفون عليها عن قرب. لم أشاهدها ولكني حصلت على أصواتها، ستستمعون إليها بعد قليل. وستستغربون كل واحد منكم يود أن يكون متواجد في هذا المكان، يكون حوزته ما يقدره على التعامل مع هذه الأصوات. كنت أعرف الأحزان والهم والتفكير، حياة على
والتفكير حياة على كف المقادير مشيها حياة نهجها غير وقلوبها لها غير قلوب ما فيها حاجة عنك تخبيها سقى الله ديار القلب تجيها ضحى وعصير وانا احبها من حبنا سربت فيها يا جيت تلقى عندهم حشمهم